السلام عليكم، مرحبا حبايبي، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونون بخير وصحة وعافية. بداية روتيننا راح تكون تحفيزية من اللي يحب قلبكم. غسلوا جلف وشوفوا لي الرغوة تخبل. طبعا على ما خليت خليت بس زاهي، بس ما شاء الله الرغوة صارت كلش كثيفة. وهسه راح نجلف الفرشة كل زين. طبعا هاي الفرشة خفيفة وما تحتاج انه فرشة خشنة، لا مجرد انه جلفة سريعة بالفرشة الناعمة. أحلى ما بالصيف هو أجواء الغسل والجلف، كلش حلوة صراحة. أجواء التحفيزية كلش أني أحبها. المهم حبايبي، طبعا تدرون كان عندي أكثر من فرشة إنه لازم أغسلها، بس هنا إجا أبو ملك قال لي هسه راح يجي هذا الرجال يخلينا رمل بالحديقة الورا. تدرون بعد من يخلي رمل وتصير تراب والشغلات اللي راح أغسلها راح يرجع يتوسخن ما ينظفن. المهم حبايبي، نشرت هذه على الحبل، وهنا راح نرشرش شوية مي، وبعدها أخذكم هيجي جولة سريعة بالحديقة ونروح نكمل شغلنا. طبعا الشجر يحتاج لها غاز، والثيل هم يحتاج له غاز، على اساس حكينا ويا الرجال انه يجي ينظف لنا اياها. وان شاء الله من ينظف لنا اياها هم اصور لكم شويه. حلوه اجواء التحفيزيه والتنظيفات وهاي السوالف. هنا بعد شنو بقت عندي هاي الغرفة راح امسحها مسحة على السريع. اما المطبخ والهاي كلهن غسلتهن. هاي الغرفة ما اغسلها دائما، يعني اكثر شي مسح. ولو اجواء الصيفية لازم كل يوم نغسل، بس اكو شغلات ما تنغسل. طبعا هذا الحوش الخارجي من زمان قلت لكم راح نسوي حديقة، بس بعدين بطلنا، لأن صراحة أنا كلش كنت حابة إنه نسوي مطبخ. بس بعدين قلت بما إنه إحنا راح نبيع البيت نبيعه، فماكو داعي إنه أصرف عليه هواية فلوس وبالأخير راح نبيعه. فبالوقت الحالي راح نسويها حديقة. مثل ما شفتوا حبايبي، حرقناها ونظفناها وراح نترسها تراب، راح تشوفون بنهاية الفيديو. بس هاي المرة شنو، هاي الحديقة ما راح ازرعها ثيل، لا راح نفرش بيها ثيل اصطناعي، بس نخلي يعني جو الحائط هيجي مكان نزرع بيه ورد او ريحان او هيك شغلات. فهالمرة كلش حابة انه اجيب الثيل الاصطناعي، لان تدرون من رحت اجيب ملابس البنات شفته وكان كلش حلو. المهم حبايبي، فتعالوا خلينا نسوي عجينة المعجنات. طبعا هاي دايم اني اسويها، تقدرون تستخدموا البيتزا، اي شيء انتو تحتاجونه. هنا خليت خمرة فورية، شوية شكر، خاشوقة شكر يعني خاشوقة خمرة، عينش ميزانج. المهم خاشوقة ونص حليب، وتقريبا خاشوقتين زيت فقط. هاي دايم اني استخدمها بالمعجنات وتصير كلش طيبة. هنا طبعا الأرضية شنو غاسلتها والمطبخ غاسلة، فقلت يلا، والسنك أصلا هم منظفته وجالفته فوق الطباخ، اللعيبة مالت الطباخ وهذا كلهم خليتهم بالغسالة. فقلت يلا خلي أعجن وأني واقفة.
وهنا بعد حبايبي كملنا عجين، راح نخلي العجينة على صفحة لما تخمر ونكمل باقي شغلنا. هنا طبعا هاي الغسالة كلش مستفادة من عندها، كلش فايدتني صراحة. وهنا من يكون ما عندي أماعين هواي أخلي حتى السبايات مالت الطباخ، العيون مالت الطبخ كلهم أخليهم بالغسالة. وهنا بعد راح نسوي الصلصة مالت البيتزا. هسه راح أسوي كمية شوية كثيرة حتى اللي يبقى من عنده أخليه بالثلاجة، تقدرون تحتفظون بيها يعني تخلوها بعلبة وتخلوها بالثلاجة. هنا خليت شوية زيت، وهنا بمحضرة الطعام خليت طماطة وبصل وثوم، فرمته كل زين يعني صار عبالك اللي ينبيه طماطة صار عبالك عصير. وهنا معجون الطماطة راح ننطيه حمسة كل زينة. طبعا الصلصة تصير فد شي، بس هاي المرة صارت عندي خفيفة. طبعا أنا خليت مي شوية بس بعدين قلت لا تحتاج بعد مي، فخليت شوية مي فصارت عندي شوية خفيفة. وهنا خليت شوية ماجي أو مكعب واحد ماجي. تدرون مرة أني شنو كنت سويت هاي الصلصة ونسيت القبض مفتوح وما سديتها، شو أقول لكم، صار بالمطبخ صار بالحايط بقيت ساعة وراها أني أنظف. فأهم شغلة من تسوون هذه الصلصة لا تنسون القبض مفتوح. وهنا بعد حبايبي طبعا قبل ما أسوي الصلصة قطعت صدر الدجاج، وعلى أساس شنو، على أساس أسويه صاج، بس بعدين قلت لا خلي أسوي بيتزا مرة واحدة لأن صار لي من زمان هم ما مسويتها. هم تصير وياكم من تروحين يعني باش تسوين شغلة ومن تبلشين بيها تغيرينها. طبعا هذه دايما تصير وياي، مرات يعني أقول أسوي هاي الأكلة أو أسوي هاي المرقة، من أبلش بيها أغير رأيي وشوفوني مسوية غير شغلة. وهنا بعد حبايبي راح نجيب الخبازة ونقعد هيجي قاعدة معدلة ونسوي البيتزا واللحم بعجين. وانتي وبعد إبداعاتك وشطارتك طبعا عندك هاي الخبازة كل شي تقدرين تسوين بيها. والحلو بيها انه تقدرين تتحكمين بدرجة الحرارة اللي بيها، وبنفس الوقت تقدرين مثلا تعلين النار اللي جوا النار اللي فوق تطفيها، تشغلين مثلا شغلين بس النار الفوق تطفين النار الجوا او العكس. يعني كلش حلو استخدامها، وأنا تقريبا صار لي يمكن أكثر من سنتين أو سنة ونص أستخدمها، ما شاء الله تجنن. وتقدرون تستخدموها بهواية شغلات، بما أنه تقدرين تتحكمين بالنار مالتها فتقدرين تبدعين بها. بالمعجنات تجنن، تقدرين تشوين بها السمك طبعا أنا من جبت الخبازة لحد الآن شوي السمك كله على الخبازة. وبعد عندك شوي الدجاج التبسي الكيك كل شي تقدرين تسوين بهذه الخبازة، حتى شوي الكليتشا. وقلت لكم بعد ما شاء الله حبايبي الشوي مالتها يجنن.
وهنا طبعا ما شاء الله عليها بس تحمى ما تلحقي لها. شوفوا طبعا انا كنت اطفيها حتى اسوي البيتزا الثانية يلا اشغلها لان كانت تصير كلش حارة. طبعا هذه العجانة تخبل من المعجنات وكلش هواية راح تفيدكم وشغلها كلش حلو ومرتب وسريعة بنفس الوقت. والحلو بيها هذه الجامات طبعا بدون ما تفتحين القبض وتشوفين استوى ما استوى تقدرين تباوعين عليها من الجام. وهنا شوفوا كل شوية لازم اطفيها لان قلت لكم بس تحمى خلاص ما يتلحق لها. وهنا سويت بيتزا اثنين قلت خلي اسوي اللحمه بعجينه وياكم بعدين اطفي الكاميرا لان انا تدرون من اكو كاميرا لازم شويه اكون على صفحه واتقدم يعني قدام واخذ راحتي واكمل شغلي. وما شاء الله قلت لكم هي بس تحمى ما يتلحق لها كلش سريعه وخصوصي بشوي المعجنات تجنن يعني قد ما اكلين بيتزا بحياتكم وطعمها طيب هي هاي الخبازه من راح تسويها راح يكون الطعم مختلف تماما لان راح تنشوي كل زين فتحسين بفرق كلش كبير. وهنا بعد شوفولي اللحمة بعجين فتشي والريحة عبت البيت. وحتى تقدرون مثلا الخبازة من تشوون بيها سمك أنا أطلعها على الحوش حتى الريحة ما تبقى بالبيت. وشوفوا لي الشوي مالتها يجنن يعني تسوي تماما. وهنا أحلى شي ماكو أحد يمي الجهال دا يلعبون بالحديقة ودا أشتغل وبراحتي. ومثل ما شفتوا اي شي يلتصق عليها بس تمسحينه هيجي بالوصلة خلاص تنظف لان السطح مالتها جرانيت وبكل سهولة تتنظف. والشوي مالتها يجنن. وبالنسبة لهذه الخبازة حبايبي طبعا هنا بقى عندي تقريبا كم قطعة عجين قلت خلي اسويهن مثل الخبز. طبعا وحدة شويتها هنا خليت عليها مسحة بيض وشوية سمسم. هذاك المرة من رحنا على بيت عيالي اشتريناه فحبيت انه اجربه بهاي الخبازة وما شاء الله طلع يجنن. طبعا كلش هواية يسألون على هاي الخبازة كل ما استخدمها ملك هاي الخبازة وين نلقى من عندها. طبعا حاليا متوفرة وهي من ماركة امبليوم صراحة تجنن هذه الخبازة بنات وكلش هواية راح تفيدكم وخصوصي بالمعجنات. وشوفوا لي بعد هنا الخبز مالتها شلون طلع. وهنا البيتزا واللحمة بعجين. وهنا هاي خبزة واحدة ما خليت يعني على وجهها بيض أو شي خليتها بيضة. المهم حبايبي إذا حابين تتواصلون وياهم راح أترك لكم رقم الواتساب على الشاشة ورابط الانستغرام والفيس بصندوق الوصف وأول تعليق مثبت. وطبعا حبايبي هذه الخبازة من ماركة أمبليوم متوفرة بسعر 90,000 والتوصيل مجانا لكافة محافظات العراق. وشوفوا لي الشوي مالتها هنا يخبل. الشوي مالتها بالمعجنات يعني شو احكي لكم مش قد ما احكي لكم عنها قليل بحقها فمن تستخدموها راح تعرفون شنو اني اقصد. وهنا شوفوا لي الخبز شلون صار. وشفتوا بعد اني كلش هواية استخدم هذه الخبازة مسوية بيها تبسي تقدرون تشوون بيها كيك الدجاج السمك هواية شغلات تقدرون تستخدمون بهذه الخبازة. وهنا حبايبي الحجم مالتها الكبير حجمها يعني 45 سنتيم الحجم الكبير بيها نافذتين وتقدرين تتحكمين بدرجة الحرارة وبعد تقدرين تتحكمين بالنار اللي تحت والنار اللي فوق يعني بكيفك تطفين النار اللي جوا تطفين النار اللي فوق بكيفك تقدرين تتحكمين بيها. ومثل ما قلت لكم حبايبي إذا حابين تتواصلون وياهم راح أترك لكم عناوينهم وأرقام تليفونهم صندوق الوصف أول تعليق مثبت. وهنا هم بعد صورت لكم العلو مالتها من النار اللي جوا يعني كلش مسافة قريبة ولهذا السبب راح تكون كلش حارة وما تلحق لها بس بنفس الوقت تقدرين تنصين النار مالتها وتستخدمينها. وهنا بعد هذاك اليوم هم صورت لكم الشوي مالت السمك اشوي دايم اني صراحة من جبت الخبازة لحد الان استغنيت عن الفرن تماما ودايم اشوي بالخبازة. والحلو بيها تقدرين تاخذين الخبازة وتطلعين بيها للحوش وما تبقى اي ريحة بالبيت. وهنا هم بعد اجيت اصور لكم الحديقة او الحوش الخارجي اللي راح نسوي حديقة ولو هو حاليا ما صاير حديقة وبعد يحتاج له هواي شغل وان شاء الله اشارككم كل التفاصيل اللي راح نسويها بالفيديوهات الجديدة. وهنا اول خطوة بدينا نخلي التراب وان شاء الله يمكن باكر راح نبدي نصبها والتفاصيل الجاية كلها راح اشارككم اياها بالفيديوهات الجاية. ولهنا حبايبي نكون وصلنا لنهاية فيديونا. شكرا اكيد لمتابعتكم الحلوة واحبكم كلش هواية ومع مليون الف سلامة.